هذا أطيب سناك ليبي ممكن تشوفوه. فقرة جوع بعد 14 ساعة شغل. الساعة هلا 12 بالليل، أنا طلعت على الشغل الساعة 10 الصبح، فطرت ولهلا ما أكلت ولا لقمة من بعد الفطور، فلهيك هلا رح نعمل مع بعض غدا ليبي، أو فينا نقول سناك ليبي. ماما كانت عايشة بليبيا لفترة، فعلمتني أكلة بيعملوها الليبيين. بدنا زيتون مشرح وجبنة تشيدر وطون توست. ناخد قطعتين توست. نسيت شغلة، بدها معلقة دبس فليفلة حتى تصير هيك. وهي بعد ما حطيت الطن. اخر شي الشيدر، بس ما بيخلى الامر من نرش ملح. وهلا صار وقت نحمصها. يا جماعة انا بقالي بس متابع لصير 50,000 متابع، فتابعوني ما بتخسروا شي. تابعتوني، شكرا كثير. يلا خليكم على الفيديو. يلا بسم الله ندوق.